اليوم جايب لكم أكلة منسف أردني ما بيرحم على طريقة أهل النشامة. صلوا على النبي وخلينا نشوف مع بعض. يا سلام، والله قلبي رح يوقف من الريحة. يا سلام، والله هاي مجموعة أسئلة وبدها حل، وخلينا نشوف كيف بدنا نحلها. هلا هلا بدنا نخرب الدنيا. يا سلام، والله شي ناهي على الآخر. بندعبلها هيك، بتدعبلها هيك، بتقول بسم الله. هلا خلينا ندوق الخبز المسقسق والمنهنه. تعمل هيك، تاخذ هيك، تحط هاي اللحمة. بسم الله. الوالدة عندي الله يخلي احبابكم نفسها كثير طيب على الاكل، وربنا بعت لي مرة نفسها كمان كثير طيب على الاكل. والله مو خسارة فيها 7 سنين انتظار لاجتمعنا. نقول بسم الله. فعلا هالمنسف دمار، دمار شامل. انا اول مرة باكل المنسف الاردني وعن جد تستحق التجربة. يعني بزيد لها شوي كمان من اللبن. تمسك هيك اللقمة، بتدعبلها هيك، تقول بسم الله. اللحم رايح نيفو يا جماعة، اللحم لوحده دايب ذوبان. تعمل لها هيك. يسعد الله الدلال، انا ما احلى. نسقسق لها شوية شطة وبنعمل هيك، بتجيبها هاي هيك، بتدعبلها الدعبل هيك، بتدعبلها وبتسمي بالله، بسم الله. والله محيي اهل النشامة والله. بسم الله. رجع بتسقسق لها شوي جميد. يا سلام، تجربة كثير حلوة، كثير عجبني هالمنسف، شيء ابو راتب على الاخر. ما راح يخلص. هلا هدول اللي زادوا ما بتكبهم يا غالي، بتعمل لهم هيك، بتحط لهم شوية شطة، بتسقسق لهم شوي، تقول بسم الله. وهيك بتكون خلصت اكلتنا لليوم. اكتبوا لي شو رايكم. يعطيكم الف عافية.